هنا بالصدريه وتريدون لكم مشروع ناجح، تبدون من 30,000 وهاي ال 40 بعدني ما مكملها، ب 70,000 دينار بس. هاي هي قدامكم كاها وقام الرسول بدون اي ايجار. راح ادليكم على واحد طه هنا يبيع عطور كلش قوية. شلونك قلبي؟ شو اخبارك؟ بعد روحي فدوى وجهك. عمر انت دائما هنا موجود بشارع الكفاح والصدريه؟ اي، موجود دائما. شنو العطور الموجودة عندك حبيبي؟ دا اروح واتجهت صدمتني. بعد روحي فدوى قلبك. شلونك أخبارك؟ الله يرزقك ان شاء الله. يسلمك. والله تستاهل كل الخير. شباب انه يستاهلون دعم جولات عبد الله الشحماني، انا ادعم الطاقة الشبابية ويستاهل طه الدعم. دول قلبك حبيبي. طه، هذا ايش قد اسعارهن قلبي؟ اي وحده على 5000. امي المشهورة اللي عندك، انا شفت 212 عندك همين ودنهال. بو شانيل. حلو. غرام الليل. حلو. اكل 12. 12. واكل 24 ساعه. تمام. واكل 48 ساعه. طه بادي المشروع مالته صار له سنة تقريبا، راح اخليكم منين يجيب ذني مالت العطور كل اسعارهم بالجمله. شلونك طه قلبي؟ حبيبي. اذا اريد واحد يتواصل وياك ويشتري من عندك العطور. okay، تواصل وياي وخدمته. يعني حط الرقم مالتك هسه هنا بالفيديو. إيه، خلي. وصلت وياكم نهاية الفيديو يوم طه الطيب. اتمنى الدعم متابعين عبد الله الشحماني الطه، راح اخليكم مكان ما اذكر فدوى قلبك، مكان ما تكون صاير طه. شارع الكفاح مال القهوة بالصدريه يم رسول. من يا ساعة يا ساعة موجود؟ لحد الساعة 6:30، ساعة ب7، لحد ما نقول ساعة ب1، ومرات تتاخر. كل العطور عنده ب 5000 دينار، والله يوفقك ان شاء الله.